السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جبت لكم الأكلة الشهيرة والمشهورة واللي يحبها الكبير والصغير، هي اللوبيا قريني باللحم. الله الله، إن شاء الله تعجبكم وتجربوها في بيوتكم. إذا كنتي أول مرة تدخلي القناة اشتركي فيها وفعلي الجرس كي يصلك كل جديد. هنا كنت قدمتها بفلفل حميص وسلطة. ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش ب like، les j'aime. نبداو على بركة الله. هنا نفدو une cocotte ولا un faitout، نحط فيها الزيت ونخليها تسخن ونزيد عليها بصله مقصة ونقليها. هذا اللوبيا قريني يجي معها غاية البصله تاع هذا الوقت، البصله البيضاء نقصها وندير ونفوتها في ال hachoir. Voilà كما راكم تشوفوا في الفيديو، نقليها مليح مليح. C'est important تقلبوا البصل ديالكم في الاكل التقليدي، ودائما نستعملوا معلقه تاع الملح هكذا باش الماكلة تجي بنينه ومشحره. نقليها مليح مليح ونزيد لها من بعد ما تدبال نزيد لها la tomate. انا la tomate نستعمل هذه اللي كنت عملتها déjà معاكم. الصيف نخبي la tomate هذه المعصره تجي غاية في الاكلات التقليدية. تدوم معايا هاد la tomate وطلقناها، نزيد les épices باش ما يحرقوش. Voilà كما راكم تشوفوا كي دابت، نشحرها مليح مع البصل. ما كاش ما اسهل، هذه وصفه يومية وكامل نحبوها. هنا زدت اللحم، طريف تاع اللحم. نعرفوا اللوبيا قريني تجي غاية مع اللحم الغنمي ولا البقري. عود تاع القرفه والملح والتفاوه، فلفل الكحل، ونقلي toujours. هنا ضفت الملح، فلفل الكحل والملح على حسب الضرورة. عملت فلفل الكحل ونخليه ي mijoter. هنا السكنجبير، وحتى يطلق مليح ونزيد الفلفل الاحمر. الفلفل الاحمر، التوابل ما نعملوهمش على الزيت باش ما ينحرقوش. واستهنا الكركم، ما نكثروش الكركم باش ما يجيناش صفر. الكركم والسكنجبير نزيدوهم للضرورة، نضيفوهم للضرورة. وهنا مرقت بالماء السخون. Bien sûr. نطفي على نبلع على la cocotte ديالي ونخلي اللحم يطيب. كما شفتوا ما كثرتش بزاف الماء باش ما يجيش شورورو. ومن بعد نص ساعة نطفي على اللحم ديالي من بعد ما طاب. Voilà اللحم فتي في الساعة يطيب. هنا من بعد ما طاب لي اللحم نزيد له la tomate concentrée، ما نكثرش باش ما تجيش acide، ونضيف اللوبيا، اللوبيا تفصاص، اللوبيا grainée تاع هاد الوقت تاع الصيف، تجي مليحة في هذا الوقت. نخليها عاود طيب نص ساعة. Mais on n'est pas obligé نزيدو الماء parce que la tomate والبصل يطلقوا الماء تاعهم. نعاود نغطي عليها طيب حتى نص ساعة، ما كاش ما اسهل. من بعد ما طابت شوفوا كيفاش تجي اللوبيا ملبيه، vraiment très bonne. ان شاء الله تجربوها في بيوتكم. ما تنسونيش ب les likes تاعكم والتعاليق، خليو لي تعاليق تاعكم، هذا يفرحني. ان شاء الله تجربوها في بيوتكم. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم على المشاهدة، والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.